العجقه وراي، لك العجقه قدامي. اكلتك كلها سوا مع العظام؟ انا مش اكل. يلا يا برنس، يا مصر. جورج مش لهون. انا بقول اركب الحنطور، انت بتقول بتحنطر. اكلنا كشري، استلذينا بكل شيء عندهم اياه، بالسياحة، بالتراث وبالتاريخ. شو هالمدينه العريقه. وهيدي هي اللقمة يلي بتدوخ. الله. هالرز الطري، هالبهارات اللي كتير قوية. I love it. مشوار عمان بكفي وببلش نهار جديد. شاطئ الحب بيخلص مشوار عمان، بس اكيد راجع لهون. 6 ايام ما بيقدوا تفرجيكم هالبلد العظيم. مشوار عمان بيخلص هلا، اكيد انا راجع وبلتقى فيكم بحلقة جديدة.